حسين يهجروني. ودعوني وأودعوا الهم قلبي، ليتني مت مذ ودعوني أيها اللائمون كفوا، ولكن بمصايب ابن فاطمة ذكروني حسين، ذكروني تلك ذكرى تهون فيها الرزايا، وهي من أمهات ريب المنون، تركت زينبا تنادي وحسينا. قال يقول الإمام والله كسرت خاطري عمتي زينب، لا تعلم إلى أين تذهب وإلى أين تتجه، يفترن خوات حسين من خيمة لعد خيمة، يصيح وين راح وين ما مش بالعرب، جرن من العباية وصحت لا عون خادم لا عون لا كاف البقالي بعد لا عون، وصلت للمعركة وحسيت لا عون لا عون، جرن من العباية وصحت لا عون، فشل من خالك يعاين علي. جاية زينب هسه بعد شو تقول له؟ يا عون غريبة وجيت اصيح العون، يا عون ببلاي الساكتين اللحد، يا عون يا عون تخضر اليد تلقى امك انهك هالشام، تلقى يمك امك امك انهك هالشام، يا عون يا من ريحة خوالك بيك لي. يلا كل وياي الواقف والقاعد، يلا وصل الونه للعود. يا من.